عسلامة، مرحبا بكم في les délices de فنيدة. L'été approche، غير شلايد. اليوم جبت لكم une bonne salade healthy. بسم الله، نبداو. الحاجة اللي نبداو بها ال betterave، نحطوه في الكوكوطه يطيب. Après ناخذ des légumes. هنا خديت زروديه، خديت شوية لوبيا ماشطو وحبيبات تاع البطاطا. ناخذ الزروديه تاعي، انا قطعتها هكذايا بالطول هكذا de cette façon. نقطع les légumes تاوعي bien et après نحطوهم يفورو. دوك la pomme de terre نقطعها هكذا en cubes، وناخذ كسكاس ونحط زروديه، parce que زروديه شوية في هاد la saison شوية جاية ناشفة، نبداو بها ومن بعد نحطو لوبيا ماشطو ونزيدو البطاطا ونواسيو شوية تاع الملح، ما نكثروش. Voilà، ونحطوها تفور. Entre-temps ناخذ معدنوس وناخذ حبه تاع البصل ونقطعهم هكذا en lamelles هكذايا في الرقيق. Voilà، والان نروحو نواسيو la vinaigrette. La vinaigrette هنا وسيت environ 8 cuillères à café تاع l'huile d'olive، زيت الزيتون. زدت لهم une cuillère à café تاع مايونيز و une cuillère à café مشي معمره تاع la moutarde، ونحرك هكذا مليح. نزيد الخل à peu près 4 cuillères à café تاع الخل، نزيد سنينه صغيرة تاع الثوم، شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية les herbes de Provence، ونحرك هكذا مليح. ونزيد لها environ 4 cuillères à café تاع l'huile de tournesol و 2 cuillères de citron، ونكمل نحرك هكذا مليح. Et c'est bon، هاي ليك la vinaigrette elle est prête. هاي طاب ال betterave تاعنا، راكو تشوفوا فيه سخون. دوق نقطعو. انا حنقطعو en cubes. Voilà، والان نجيب الخضرة اللي فارت نكبها على في التبسي هذاك اللي راح نقدم فيه la salade، ونزيد نحط هذيك la betterave في les côtés. Voilà، وزدت شوية maïs، ولا عندكم maïs واسي ولا ما عندكمش معليش ما تواسيوش. زدنا شوية thon، une petite boîte de thon، وزدنا المعدنوس والبصل اللي قطعناهم. Voilà، ومن بعد ناخدو البيض ونحيولو هكذايا صفر البيض، ناخدو غير un petit morceau، la moitié تاع الصفر. Et après نعبزو هكذايا مليح ب la fourchette الصفر. ودوق نواسي la mayonnaise، انا وسيتها dans un sachet de congélation. خلاصو les poches à douille، دائما عندنا un plan B. ودوق هذاك le jaune d'œuf ندردروه فوق الحبات تاع البيض، نزيدو زيتون. Et voilà، هاي ليك notre salade تجي بزاف خفيفة هايلة. والتزيين vous avez le choix، وسيو كيما تحبوا. هاي لك la salade تاعنا elle est variée، très bonne، très légère. ننصح بها الناس اللي يواسيو ال régime. Elle est parfaite pour les gens اللي يديروا ال régime. Sincèrement، ما عليكم غير تجربوها وتخليو لي un commentaire. Avant de vous quitter، واش نقول لكم، restez fidèles à notre chaîne YouTube باش يلحقكم كل جديد علينا. مازال كاين les recettes ان شاء الله. تبقاو بسلامه.